السلام عليكم les filles، كي راكم؟ غايا؟ راني غايا الحمد لله، tout le monde va bien الحمد لله، j'espère que vous allez bien aussi. مرحبا بكم في nouvelle vidéo. اليوم غادي ندير لكم عارضه صاحبه جيهان تفطر عندي، وقلت نتقاسم معكم اش غادي ندير، اش غادي نطيب لها، وش غادي نلبس، والمائدة اللي غادي نوجدها وكل شيء. Voilà، واليوم راهي بنتي معايا تشترك معايا la recette، قعدي عاقلة. Voilà، alors انا بغيت نبدا بال dessert باش يبرد لي. دوك راه الصباح، راهي 9، قلت نبدا بال dessert باش يبرد لي، ومن بعد bon الحريره طيبتها راه هنا. غادي ندير نقاسم معكم ال poulet au citron avec des frites، كيف la recette، والبوراك تاني، غادي ندير البوراك تاني وال dessert. غادي نبدا بال dessert. Alors pour le dessert نحتاجو ست حبات بيض، بصح on sépare le blanc على le jaune. هلا le jaune راه هنا وهاولا le blanc. نص لتر تاع حليب، un demi litre de lait. عندي 150 grammes de sucre، وهنا هذا pour نديرو الكراميل. وعندي 40 grammes de sucre باش نخدمو 40 grammes de sucre pour les blancs en neige. وعندي هنايا sucre fin، 100 grammes de sucre fin, pardon. وهنا عندي sucre vanillé. Bon، غادي نبدو déjà بالحليب. نديرو نص لتر تاع حليب نسيوطرو. غادي نبدو ب la crème anglaise. هادي c'est île flottante اللي غادي نديرها اليوم. كنت نديرها بكري باش تبرد لي، انا دروكا تكون بردت عليا. درت الحريره تاعي وغادي نبدا فيها، ومن بعد نخرج ال poulet تاعي. ابقاو معايا les filles. دوك نعاود، راني عاود اللي وليت لكم البنات. انا درت نص لتر تاع حليب، غادي نخليه يحمى، نديره على نار ماشي هاد متوسطه، وندير sucre fin تاعي، ندير النص تاعه الحليب تاعي. هذا c'est pour la crème anglaise. Voilà، ندير النص تاعي فيه، وندير السكر vanillé تاعي تاني في الحليب، ونعسوه البنات. ما يليقش يغلي، لك يحمى غاية كما نقولوا غير بعينينا، نخليه يحمى وني نعس فيه كما نقولوا. قلت لكم نديروا النص، خصني ندير زيت شوية. وهنا غادي نخدموا البيض تاعنا، jaune d'œuf تاعنا، نديروا la moitié تاع السكر غير بشوية، ونخلطوه حتى تولي البيض تاعنا شغل يولي ابيض وصفر، حتى يولي ابيض. نخلطوه ونزيدو السكر غير بشوية. انا عندي الروبو، بصح لو كان ندير ال batteur غادي تقعد تبكي هي معايا في الكوزينة، غادي دير معايا وخليها لي غير انا وياها تقعد تبكي. والدي راه يقرا والراجل تاعي راه يخدم، ونقعدو نخلطو كما راكم تشوفوا. واللي ما عندهاش sucre fin دير السكر normal، معليش. Bon، غادي نخلط حتى تولي لي بيضة ونوري لكم هكا باش la vidéo ما تجيكمش طويلة. Voilà، راني هاكم، راني خلطته bien حتى عندكم ولا اللون تاعه ابيض كما راكم تشوفوا، ولا ابيض. Voilà، دروك غادي شندير، غادي ندير الماء، ندير الحليب تاعي اللي حمى هذاك بالسكر vanillé، ونقعد ندير غير بشوية ونخلط، غير بشوية ونخلط كما راكم تشوفوا. والحليب كما قلت لكم ما يغليش، ما يليقش يغلي، يليق يحمى قريب يحمى bien بصح ما يغليش. Voilà، كما كتشوفوا نقعد غير هكا بشوية ونخلط. Voilà، خليت غادي نخليه يحمى هنايا وبصح نعسه même temps. دوك غادي نخدم البياض البيض تاعي، نفرغه هنايا ونخلطه. ال batteur c'est mieux، عندي غير هذا. Voilà، نخلط بهذا وندير le sucre fin اللي كان باقي لي الساعة. Voilà، ندير غير بشوية، نديرها en deux fois ولا en trois fois، ça dépend. Voilà، نخلط حتى يطلع لنا البيض تاعنا. تلفت لي الهضرة. Voilà les filles، voilà les filles، درت لي la crème anglaise انا في الغامكه، ودروك ها هو البياض البيض تاعي اللي خدمته. شوف كي طلع، دوكا ندير السكر، 150 grammes de sucre مع شوية تاع ماء، ونخليه يطيب غير بشوية باش يولي لنا كراميل. الفطور تاعي وجدت، voilà، هايلة، وجدت الكراميل ودرتها يا البنات. راني عاود وليتكم البنات، دروك غادي نتقاسم معكم الوصفة تاع poulet au citron والبوراك. غادي نسيب باش ندير بالخف باش la vidéo ما تجيش طويله. Alors لل poulet au citron نحتاجو زيت زيتون، نديرو في la cocotte تاعنا زيت زيتون ولا زيت normal كيما تبغوا، voilà. ونديرو حبه بصل، انا نديرها هكا باش من بعد نقلعها، ونديرو ال poulet تاعنا. Après ال poulet انا نبغي les cuisses، اللي تبغي ال blanc poulet دير blanc poulet، واحد شوية يبغي. فلفل الكحل نديرو غير شويه، قد ربع مغرف تاع كافيه، والملح. الملح كما يقول لك عيننا ميزاننا، ثاني قد ربع مغرف تاع الاخر، ومن بعد نشوفو في la fin الا يخص الملح ولا لا. غادي نخليهم يتقلوا، وهنا غادي نروح نوجد البوراك تاعي. Alors البوراك تاعي نحتاج حبه بصل مرابيه، معدنوس، fromage و viande hachée. ابغوا تبغوا ديروا viande de poulet، viande hachée de poulet ولا de bœuf كما تبغوا. غادي نجيب la poêle تاعي، ندير زيت زيتون ولا زيت normal، انا طيبت زيت زيتون، وندير البصل تاعي يتقلى. Voilà، غادي نخلي البصل تاعي يتقلى تاع البوراك والدجاج تاعي يتقلى، ونعاود نولي لكم هكا la vidéo ما تجيكمش طويله. راني عاود وليتكم البنات، من بعد ما تقلى ال poulet تاعي كما تشوفوا، غادي ندير غير شوية ماء، غير شويه، ما يلاش نكثروا الماء. دوك نوريكم شحال درت ماء، قد جوج كيسان تاع ماء. دوك نوريكم شحال درت ماء. شوفوا البنات شحال درت ماء، غير شوية تاع ماء. ال poulet تاعنا même pas ما يتغطاش. وهذا ما ندير فيها، ونبلع على الكوكو تاعي ونخليها طيب un quart d'heure، ربع ساعه. ال poulet تاعي يطيب بالخف la cocotte minute. والبوراك تاعي من بعد ما البصل تاعي تقلى شوية بال، voilà كما تشوفوا، غادي ندير la viande hachée تاعي مع البصل ونخليهم يطيبوا غير بشويه. Voilà، غادي نخليهم يطيبوا غير بشويه، ومن بعد نوليكم pour la suite. بقاو معايا البنات. Voilà البنات، من بعد ما تقلات، تخليها شوية طياب la viande hachée. شوفوا تخليها غير شوية طياب، غادي ندير فيها غير شويه، ندير ملح، je préfère ندير هكا قدامكم باش تشوفوا، وشوية تاع فلفل الكحل، غير شويه. وغادي دروك ندير الفرماج تاعي ونخليها هكا ونخلطها ونخلي الفرماج يدخل في la viande hachée تاعي. Voilà البنات، دوك نخليه يطيب، يذوب كاع فيها، ونعاود نولي لكم. بقاو معايا البنات. هادو les recettes درتهم لكم parce que بغيت نتقاسم معاكم شغادي نطيب الضيفه تاعي اليوم، en même temps لرمضان تانيك ان شاء الله. البنات، من بعد ما الفرماج تاعي داب دخل في الكفته، غادي ندير معدنوس تاعي ونخليه غير دقيقة ولا دقيقتين فوق النار ونطفي عليه. هذه البنات، دوك نولي لكم، بقاو معايا. Voilà البنات، راني عاود وليت لكم، هي الكفتة تاعي طابت. غادي نوري لكم غير حبه بوراك كيفاش نعمرها. Voilà، alors la feuille de brick نقطعها على زوج، نقسمها، ندير غير النص، وهذه je la plie هكا en deux، نطويها على زوج كيما هكا، وندير الكفتة تاعي. Bon، انا ندير بيدي، سمحولي، parce que بالمغرف نطيح، mais c'est pas pratique. Voilà، après ندير لها هكا، j'espère راكم تشوفوا برك، هكا هكا جينا شغل السامسه. Voilà، هذه هي البنات، ابقوا معايا. دوك نقليه ونوجد الطابله. Non، قبل ما نوجد الطابله، دوك نوريكم كيف ندير la fin تاع ال poulet au citron تاعي. نعاود وليتكم البنات باش نوري لكم كيف نخدم la farce تاع la farce، la sauce تاع ال poulet اللي درناه. Alors هنا عندي صفار البيض، زوج صفار البيض، معدنوس والليم، و la sauce تاعي درتها تحمى، حبه ليم. انا نبغي ندير فيه الليم باش الريحة تاع البيض تروح، ما تبقاش بزاف. ها نخلطهم. ونديرهم في la sauce تاعي. La sauce تاعي بقات لي غير شوية تاع la sauce، نوريكم. شوفوا، بقات لي غير شوية تاع la sauce. هذيك ال poulet لصق لي، بقات لي غير شوية تاع la sauce. ندير هنا ونقعد نعسه. جيت نقعد هنا parce que sinon غادي البيض يطيب، ما يليقش يطيب، غير ديك la sauce تعقد. نقعد نخلط هكا ونحط ونخلط parce que ما يليقش كيما قلت لكم la sauce الاخر. غادي نكمل la sauce تاعي ونعاود لكم. البنات، راني درت ال poulet تاعي اللي طاب ودرت مع les frites، يجوا مع les frites كما راكم تشوفوا. دروك la sauce تاعي وجدت، غادي نفرغها فوقه، تجي بنينه بزاف كيما هكا. كيما راكم تشوفوا، نفرغ هذيك la sauce كيما هكا فوقه. درت فيها الليم، معدنوس وزوج صفار البيض. قلت لكم لا تعسوها، ما يليقش البيض يطيب. Voilà البنات، قعدوا معايا دوك ندير لكم الحطه الثانيه. Voilà البنات، راني لبست هاد البدعيه، جايت شغل خليجيه، تشبه الخليجيات. هادي شريتها للجيهان من ولدت وجابتها لي، هذه خاطر اللي نلبسها. Voilà، دوك كي تجي جيهان نقولها تصورني كاع باش تشوفوها. Voilà، فيها الى طابة وجدتها، درت لكم كما قلت لكم poulet citron مع les frites، حريره. ها ولا البوراك، نحل لكم حبه، هذا جيهان تحله، شوفوا كي جا من الداخل. Voilà، هاي كلاته تشناته. وها مالا درت les crevettes. Voilà، ومن بعد نوري لكم ال dessert اللي درته، نوريكم هكا طابل. Voilà البنات، ça y est، دوك حط فطرنا وكملنا، حطينا ال dessert اللي وريته لكم الصباح، les flottantes. هيا قولي فضيلة، عجبك الفطور ولا ما عجبك؟ Trop trop bon والله، ما شاء الله. بصح؟ والله ربي يحفظك ان شاء الله ويخلي لك وليداتك. امين يا ربي. Merci beaucoup pour l'invitation. Oh, c'est rien. Je suis trop contente. Voilà البنات، ابقاو معايا. البنات، بغيت نوري لكم شا جابت لي الشيره اللي عرضتها. جابت لي هادو les bougies اللي طلقوا الريحة اللي شابين، une boîte de chocolat البلعه ما حليتهاش، وهاد الفراشة زويق ثاني شابه، donc لصق هكا عليها طارو. Voilà les filles، c'est bon، راني باش نوريكم بالعيها الا جات جيهان باش تشوفوها كاع كي دايرة. هادي شريتها لي جيهان من ولدت cadeau. Le prix ما على باليش parce que ال cadeau ما سقسوش le prix تاعه. من شريتيها جيهان؟ مش عارفه. مش عاقلة من شريتها. Voilà، وهي لا الضيفه تقول لكم الى الحلقة القادمه. Et merci beaucoup ma chérie Non, pour c'est rien. l'invitation. C'est C'était rien. vraiment incroyable. Et à la prochaine fois, إن شاء الله. ما تنساوش abonner, j'aime, commentaire. Voilà، وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. نقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله. Un gros bisou، bye bye.